try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم مزيلات ديالنا، فنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنديروا الكونتيني ديال ليكزيرسيس ديالنا اللي هو داخل في لي كالكول لي انتيغرال ديال لي فونكسيون تريغونومتريك. غنحاولوا اننا نديفلوبوا الخدمه شويه باش اننا نفهموا داكشي مزيان. اون باس كيسيون 5. اول حاجه اش نديروا اون ا ونكتب الانتيغرال ديالي ا 0 بي سور 2 ديال اش ديال الكوز ديال اكس في ليكسبونسيال سينيس ديال اكس ديال اكس. هنا سمعت ليكسبونسيال دو اكس. ملي سمعت ليكسبونسيال دو اكس نتفكر اف بريم فوا اكسبونسيال دو اف اللي هي البريمتيف ديال اكسبونسيال دو اف، لانه فوق ليكسبونسيال عندك فونكسيون تريغونومتريك. الوغ غنشد هذيك لا فونكسيون اللي فوق ليكسبونسيال وندير لها الديريفي. فدابخي هذيك السيركل تريغونومتريك فعندنا السينيس الفوق، ها هو عندنا السينيس هنا. فإلا درنا ليه الديريفي اللي هو في اتجاه ديريكسيون السيركل، اش عندنا الديريفي ديال السين هو كوس، الديريفي ديال السين هو كوس، الديريفي ديال السين هو كوس. كنشوف واش على برا واش انا عندي كوس. على برا عندي كوس، يعني هذا ايكالو شنو هو؟ خصني نزيد نسامبليفي باش نطيح في البريميتيف. تولي دو 0 بي سور 2. شنو هو الكوس؟ راه هو نورمالمون راه هو السينيس دو اكس اش بريمير فوا ليكسبونسيال ديال السينيس دو اكس. هاد ليكسبرسيون تكتب سو فورم اش اف بريم فوا اكسبونسيال دو اف. البريميتيف ديالو هو شنو هو؟ هو الاكسبونسيال ديال اش ديال اف، يعني هو اكسبونسيال سينيس ديال اكس دو 0 بي سور 2. دابا اش بقى لي الا نغومبلاسي ونلقى الريزلتا ديال ايكال هي شناهي؟ غتولي عندك هي اكسبونسيال سينيس ديال اش سينيس ديال بي سور 2 موا اش موا الاكسبونسيال ديال اش ديال السينيس ديال 0. تنكونيو بان السينيس ديال بي سور 2 هو 1، تولي عندك هي اكسبونسيال ديال 1 موا تنعرفو ان السينيس ديال 0 هو 0 بقى هي اكسبونسيال ديال 0. تنكونيو بان الاكسبونسيال ديال 1 هو الاكسبونسيال، والاكسبونسيال ديال 0 هو شنو هو 1. يعني الريزلتا فينال تبقى لك اكسبونسيال موا 1 دو اش دو لانتيغرال دو 0 بي سور 2 ديال الكوس ديال اكس في اش في اكسبونسيال سين ديال اكس ايكال شنو هو؟ ايكال هو ديال اكس ايكال شنو هو؟ اكسبونسيال موان. زادنا هذه الريزلتا فينال. اون باس الكيسيون دو ميم برينسيپ. يعني اول حاجه نحط ليكسبرسيون ديالي نغوماركو شنو كندير لي بريميتيف بطريقه ديريكسيون ولا خاصني نسامبليفي وصافي. عندنا كاسيس on h l'intégrale de 0 p sur 2 h سينيس ديال واحد لا فونكسيون كيف مكتوبه سو فورم ax موان ب. ديجا شرحتها لكم. هنا ممكن ان ندير لها البريميتيف تاعها بطريقه ديريكتومون. اول حاجه شنو هو البريميتيف ديال السين؟ ها هو السينيس كاينه، يعني نمشي كونترير ديال الديريكسيون ديال السيركل تريغونومتريك. انا كاين السين الكونترير كاينه موان كوس. فالبريميتيف ديال السين ديال ديك اللعيبه هي موان واحد في دي الكوس ديال ديك اللعيبه نفسها. هي شنو هي 2 اكس موان بي سور 4. هنا تنديرو 1 حدا هذاك الكوفيسيون اللي لاصق حدا اكس هو شنو هو 2 صاي دو 0 بي سور 2. دابا نجي نغومبلاسي غتولي عندك اسيدي هي موان 1 سور 2 الكوس ديال الكوس ديال 2 فوا بي سور 2 moins p sur 4 moins de l'intégrale. Avec le moins je plus تولي 1 demi. Le cos ديال اش ديال 2 fois 0 moins p sur 4. Alors on remarque بانه عندنا simplification. غيولي عندك سيدي moins 1 sur 2 الكوس ديال اش ديال p moins p sur 4 plus h plus 1 demi الكوس. تنعرفو 2 fois 0 صافي 0. غتبقى لك هي موان بي سور 4 ايكال موان 1 سور 2. هذه اش تعطيك؟ هذه نورمالمون تعطيك هي موان كوس ديال اش ديال بي سور 4 صحيح. تعطيك هي موان كوس بي سور 4 وبيان تدخلها الكالكولاتريس غتعطيك واحد الفالور. غتعطيك هي سيدي غتعطيك هي موان راسين ديال 2 سور 2 صافي. انا هذا الامور ديالي فهمتي. فقريتها في السيركل تريغونومتريك. نتوما تدخلوا هذه الكالكولاتريس تعطيك موان راسين ديال 2 سور 2 بلس اش
بلس 1 دومي فوا اش. فالكوس ديال موان بي سور 4 هو الغاسين ديال 2 سور 2. الوغ اش يولي عندك؟ يولي عندك موان 1 في موان الغاسين ديال 2 هي الغاسين ديال 2 فوا 2 اللي هي 4. هنا تولي عندك 1 فوا الغاسين ديال 2 هي الغاسين ديال 2 فوا 2 شنو هي؟ هو 4. يولي عندك الدينوميناتور موحد هو 4. الغاسين ديال 2 بلس الغاسين ديال 2 هي 2 الغاسين ديال 2. ابخي ان سامبليفي 2 مع 2 تبقى لك شنو هي الغاسين ديال 2 سور 2. صحيح ديال الريزلتا فينال دو اش دو لانتيغرال ديالني يعني لوريجين دو اش دو 0 ابي سور 2 ديال اش ديال سينيس ديال 2 اكس موان بي سور 4 ديال 2 اكس ايغال الغاسين ديال 2 سور 2. هذه هي الريزلتا فينال. نمسح السبوره وندوز ليكا اللي من بعد نتمنى انكم ديروا لابوز الفيديو وتجاوبوا عليه فبقى معايا. باس كيسيون 7 كيف العاده فنتمنى لكم تكونوا درتوا لابوز الفيديو وجاوبتوا عليه. فاول حاجه اون لانتيغرال دو 0 بي سور 4 ديال سينيس ديال اكس فوا اش فوا الكوس على بويسونس 3 ديال اكس ديال اكس. الوغ دابا نجي نغوماركي بانه جبل لي عندي البرودوي ديال دي فونكسيون واحد لا فونكسيون مرفوعه بالبويسونس. الوغ نتفكر ماذا؟ نتفكر اف بريم فوا اف على بويسونس 1 البريمتيف ديالي اف على بويسونس 1 بلس 1 سور 1 بلس 1. هذه هي بروميير شوز. الدوزيام شوز يعني خاص نمشي للسيركل تريغونومتريك ضروري خاص نمشي لها. شنو هو اللي عندي تحت من البويسونس؟ عندنا كوس. الوغ شنو هو الديريفي ديال الكوس؟ الديريفي ديال الكوس كاين هنا. الوغ الديريفي ديالو كاين هنا. الكوس هو موان سين. الوغ تنجي نشوف واش على برا عندي موان سين. نو ما عنديش موان سين. اش ندير؟ ديريكسيون صافي ولينا حنا عارفين الديريفي بلا ما نرجعوا للصفار ونقول لي اون هذا الديريفي ديالو مباشره نملتيبلي هنا في الموان ونخرج هنا الموان. تولي ايغاليه شنو هي؟ تولي ايغاليه موان لانتيغرال من 0 ديال اش ديال بي سور 4. شنو هو موان سين دو اكس؟ راه هو الديريفي ديال الكوس ديال اكس يولي عندك هو الكوس ديال اكس بريم فوا الكوس على بويسونس 3 ديال اش ديال اكس ديال اكس. صحيح؟ غادي تكتب لي سوليك لا فورم بريميتيف. دابا ندير لي البريميتيف ديالها يبقى عندك موان الفونكسيون اللي غادي تعاود هي شنو هي الكوس دو اكس. البويسونس اللي عندي هنا 3 نضيف ليه واحد 1 غيولي 4 سور 4 دو اش دو 0 بي سور 4. يعني طبقنا البروبريتي بطريقه كبيره ديريكتوم لان صافي ولينا ضبط الامور ديالها. غتولي ايغاليه شنو هي موان الكوس ديال اش موان الكوس نعوض اكس بي سور 4 تولي عندك اسيدي بي سور 4 2 على بويسونس 4 سور اش سور 4 موان ولكن مع الموان تولي عندك بليس. تولي عندك هنا سيادنا الكوس ديال 0 2 على بويسونس 4 سور اش سور 4. حنا تنكونيو بان الكوس ديال بي سور 4 هو الغاسين ديال 2 سور 2 2 على بويسونس 4 سور اش سور 4 بلس الكوس ديال 0 اللي هو 1 على بويسونس 4 هو 1 سور 4. يعني شحال تولي عندك هي موان الفوق تبقى عندك الفوق تبقى عندنا سيادنا هي 4 لان تولي عندك الغاسين ديالها ممكن نديروها في كالكولاتريس. المهم نعطيكم هي 4 سور 6 من الاخر لان هنا الغاسين او كاري غير واحد الغاسين غيبقى لك 2 كاري اللي هي 4 هنا 2 كاري هي 6 صحيح ديروها في كالكولاتريس تعطيكم هي 6 سور 4. ابخي نسامبليفي واحد 4 مع 4 هنا تبقى لك هي 1 سور 4. نديرو هادشي كامل في كالكولاتريس ما نحشمكمش تولي لك 1 سور 4 اللي تساوي لي شنو؟ هنا غنزل هاد الكارت هنا يعني شحال تبقى لك هي موان 1 سور 16 بلس 1 سور 4. ابخي واحد ديموناتور تبان لي المقام واحد هو 16 يعني شحال تبقى عندك هنا؟ راه ديجا 16 تولي عندك هي موان 1 هنا بحال نملتيبلي في 4 ونديفيزي في 4 باش تولي عندك الديموناتور 16 تولي عندك هي 1 فوا 4 هي 4 يعني فينالمون شحال تبقى لك هي 4 موان 1 غتبقى لك اسيدي 3 سور 16 ما تسامبليفاش غتبقى نفسها دو اش دو لانتيغرال دو 0 بي سور 4 ديال ديال سين دو اكس فوا الكوس دو اكس على بويسونس 3
دي دو اكس ايكال واش هو ايكال هو 3 سور 16. هذه هي الريزلتا فينال، وهذا ما كان بالنسبه للكاسيت. فنتمنى انكم كالعاده لابوز فيديو وجاوبوا لي على الكا ويت، فبقوا معنا. اون باس الكا ويت، فنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا عليها. فاول حاجه ندير اون لانتيغرال دو بي سور 6. هنا بي سور 3 ديال الطونجون دو اكس اش دي دو اكس. اول حاجه تنعرف بان الطونجون دو اكس ما عندهاش البريميتيف ديالها، اللي عندها البريميتيف ديالها هي 1 بلس طونجون كاري دو اكس اللي تعطينا الطونجون دو اكس. اما طونجون دو اكس ما عندوش البريميتيف ديالو. كيفاش نتعامل معاه بحال الحاله؟ في هذه الحاله حل ساهل ماهل. حنا تنكونيو بان طونجون دو اكس ايكال هو سينوس دو كوس، يعني تولي لانتيغرال دو بي سور 6 بي سور 3. طونجون كو شنو هو السينيس دو اكس سور اس سور الكوز دو اكس. كاينه ولا ما كايناش؟ بطبيعه الحال كاينه. ابخي عندك نيميراتور على دينوميناتور، يعني من الاخر كاين فراكسيون. تنزل هذاك الشيء اللي كاين في الدينوميناتور لانه كاين بوحدو ما كاين لا اونت راسين لا بويسونس، نمشيو ندير ليه ديريف. دابخي هذيك السيركل تريغونومتريك عندنا فين هو الكوس، عندنا الكوس هنا. فا بغيت ندير ليه ديريفي يعني ننزل لتحت، يعني كوس هنا كاين لتحت في هذه البلاصه. هاد البلاصه اش فيها هو موان سين. تنسول راسي واش فوق عندي موان سين؟ نو ساهله، خاصني موان سين نملتيبلي في الموان ونخرج الموان على برا. اش تولي عندك؟ موان بي سور 6 تالي بي سور 3 ديال شنو هي موان سين دو اكس؟ راه هي الكوز دو اكس اش بريم سور اس سور الكوز دو اكس دي دو اكس. الوغ غادي تكتب لي سو فورم اش تبقى لك موان كونستونت اف بريم سور اف هي ال الفالور ابسولي ديال اف، هي ال الفالور ابسولي ديال الكوس ديال اكس دو اش دو بي سور 6 تالي ديال بي سور 3. صاي دابا اش بقى لينا شباب الا اننا نغومبلاسيو. فنجي نغومبلاسينا غتبقى لك اسيدي موان ال ديال اش موان ال ديال اش ديال الكوس ديال بي سور 3 هكا موان، ولكن مع الموان شحال تولي عندك بليس ال ديال اش ديال الكوس ديال اش ديال بي سور 6. جي نسامبليفي تولي عندك هي موان. تنعرفو تنكونيو بان الكوس ديال بي سور 3 هو 1 دومي، تولي هي ال ديال اش ديال 1 دومي بليس. تنكونيو بان الكوس ديال بي سور 6 اللي درتوها في كالكولاتريس، ولكن دائما شوف مود 4 باش تولي يعطيك الراديان. تعطيك سيدنا هي الغاسين ديال 2 هي الغاسين ديال 3 سور 2، يعني تولي هي ال ديال اش ديال الغاسين ديال 3 سور 2. ابخي نجي نسامبليفي الكالكول ديالي. هذه تكتبت سو فورم اش ال ديال 1 سور ا ايكال هي موان ال دو ا. يعني شحال تولي عندك هنا؟ تولي عندك هي ال ديال 2 باستعمال القاعده، ولكن مع الموان تولي عندك هي ال ديال 2. ال ديال 2 هنا يعني خاصني نسامبليفي هاد ليكسبرسيون هاد درت لها هنا. هذاك مكتوب بشكل ال ديال ا سور بي ايكال هو ال ديال ا موان ال ديال ديال بي. اجي نطبقها هنا ما عندناش نخاف. علاش؟ لان قبل هاد ليكسبرسيون عندنا ال بوزيتيف وكان نيجاتيف كنا نفتحوا بارونتيز، يعني تولي عندك هي بليس ال ديال غاسين ديال 3 موان ال ديال اش ديال 2. غوماركي بان هذا مشى ليا مع هذا شحال يبقى لي؟ يبقى لك هو ال ديال 3 على بويسونس 1 دومي. كيكون دائما ملي يبان لك الغاسين رجعوا هو 1 دومي بويسونس. هذا نطبق لها الخاصيه. شو انا شحال نطبق سمعت الخاصيه ديال ال اللي عندك ال ديال ا على بويسونس ان ايكال هي ال دو ا، يعني شحال تولي عندك؟ تولي عندك 1 دومي ال ديال 3. صافي سالينا من الكاسالينا تولي 2 بي سور 6 تال بي سور 3 ديال طونجون ديال اكس ديال اكس ايكال هي 1 دومي ال ديال 3 ديال الريزلتا فينال. وهذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو. فنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا اللي كان مزيان. في لا فيديو مازال نزيدو بالنسبه لي فونكسيون تريغونومتريك في اطار انكم تلقاو زيرو بروبليم في شي حاجه سميتها لانتيغرال، وبالاخص بالنسبه لي فونكسيون تريغونومتريك لان تنعرف بزاف ديال الكلام تيتخلع منهم. ولكن الا تبعتوا معايا كنوعدكم بانكم ما تلقاوش حتى شي بروبليم ان شاء الله. كان معكم بروف نجم سفيان، تلقاو في الفيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.